عذاب النار. اللهم ظلمت نفسي ظلما كثيرا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي مغفره من عندك وارحمني انك انت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لحينا وميتنا شاهدنا غائبنا وصغيرنا كبرنا ذكرنا وانثانا. اللهم من احييتك منا فاحي الاسلام ومن توفيت منا فتوفنا الايمان برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، البسهم بلباس الجنة، ونعمهم بنعم الجنة، افرزهم بفراش الجنة. اللهم اجعل ما هو جنة الفردوس النزلة، خالدين بلا يبقون عن حبلة، يا صافي الأمراض استدعينا ظاهرة باطنة، يا صافي الأمراض استدعينا ظاهرة باطنة. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا بائسا مغيثا ضارا عاجلا. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم لا تحرمنا من رحمة الله. إنا نغفر الذنوب جميعا إنه الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب